الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا، هناك سباق جديد يتشكل الآن في سماء أوكرانيا. خلال الفترة الماضية بدأت أوكرانيا تعتمد بصورة متزايدة على حل أرخص لمواجهة مسيرات جيران الروسية، مسيرات تعترض المسيرات. لكن روسيا بدأت بدورها تطوير الرد. جيران بمحركات نفاثة تصل سرعتها إلى نحو 500 كيلومتر في الساعة. طبعا هذا حسب المعلومات الأوكرانية وليس الروسية، بالتزامن مع استمرار الاعتماد على الصواريخ البالستية. وهنا يظهر سؤال مثير للاهتمام: إذا كانت بعض المسيرات الاعتراضية الأوكرانية أبطأ من جيران النفاثة، فكيف يمكن إسقاطها؟ والأهم، لماذا قد يكون الجمع بين المسيرات النفاثة والصواريخ البالستية أهم من مجرد إطلاق أعداد أكبر من المسيرات التقليدية؟ لفهم ذلك نبدأ من المشكلة التي تحاول روسيا تجاوزها. كانت إحدى أهم مزايا مسيرات جيران هي الكلفة. إطلاق مسيرة منخفضة الكلفة وإجبار الدفاع الجوي الأوكراني على استخدام صاروخ أغلى بكثير لاعتراضها يضع المدافع أمام مشكلة اقتصادية، خصوصا عندما يتم إرسال عشرات أو مئات المسيرات. لذلك بدأت أوكرانيا بتوسيع استخدام المسيرات الاعتراضية، والفكرة بسيطة: تكتشف الرادارات المسيرة الروسية، تحدد مسارها، ثم توجه إليها مسيرة اعتراضية بدل استخدام صاروخ دفاع جوي مرتفع الكلفة. وفي مارس من هذا العام أعلنت وزارة الدفاع الأوكرانية اعتماد منظومات معينة قالت أن سرعتها تتجاوز 350 كيلومترا في الساعة، ويمكنها العمل على ارتفاعات تصل إلى 6 كيلومترات. كما تعمل أوكرانيا على أتمتة عملية الاعتراض وتقليل الوقت بين اكتشاف الهدف ومهاجمته. وهذا يضغط على إحدى المزايا الأساسية للمسيرات الروسية التقليدية. فإذا أصبح إسقاط مسيرات جيران رخيصا، ماذا تفعل روسيا؟ تجعل الهدف أسرع وأصعب. وهنا نصل إلى جيران أربعة. وفق المعلومات التي كشفتها الاستخبارات العسكرية الأوكرانية، تستخدم جيران أربعة محركا نفاثا يمكن أن تصل سرعتها إلى نحو 500 كيلومتر في الساعة. أهمية هذه السرعة ليست أنها تجعل المسيرة مستحيلة الاعتراض، بل إنها تقلل زمن رد الفعل. الرادار يحتاج إلى اكتشاف الهدف، ثم تحديد مساره، ثم نقل المعلومة، ثم إطلاق وسيلة الاعتراض وتوجيهها. وكلما كان الهدف أسرع، تقل المدة المتاحة لتنفيذ هذه السلسلة. لكن هنا نعود إلى السؤال الذي بدأنا منه: كيف يمكن لمعترض سرعته 350 كم في الساعة أن يسقط هدفا قد تصل سرعته إلى 500؟ الإجابة بسيطة: ليس عليه بالضرورة مطاردته. إذا عرف النظام مسار جيران وسرعتها، يمكن حساب المكان الذي ستصل إليه بعد فترة قصيرة، وإرسال المسيرة الاعتراضية إلى نقطة الالتقاء. مثل سيارة سريعة تعرف مسبقا الطريق الذي ستسلكه، لا تحتاج إلى مطاردتها من الخلف، يمكنك الوصول إلى نقطة أمامها. لذلك المسيرة الأسرع ليست بالضرورة منيعة، لكن كلما ارتفعت سرعتها أصبحت عملية الاعتراض أصعب. أي تأخر في اكتشاف الهدف أو نقل المعلومات يقلل فرصة الوصول إليه في الوقت المناسب. وهذا يفسر جزءا من أهمية جيران النفاثة. لكن جيران أربعة ليست وحدها، هناك أيضا جيران خمسة، ما يشير إلى اتجاه أوسع نحو استخدام هذه المحركات النفاثة في هذه الفئة من الأسلحة. وهنا يظهر سؤال آخر: إذا كانت جيران التقليدية أرخص ويمكن إنتاجها بأعداد كبيرة، فلماذا تستبدلها روسيا بمسيرات نفاثة أكثر تعقيدا قد لا تحتاج إلى استبدالها أصلا؟ القوة قد تكون في استخدام النوعين معا. تخيلوا موجة هجومية تبدأ بعشرات المسيرات التقليدية، الرادارات تبدأ بتتبعها، المسيرات الاعتراضية تنطلق، الدفاعات الأرضية تستعد. ومن بين هذه الأهداف تظهر جيران نفاثة أسرع، تقلل الوقت المتاح للاعتراض. لكن تبقى هناك طبقة أخرى أكثر تعقيدا: الصواريخ البالستية. وهنا يجب التفريق بين الأمرين. الصاروخ البالستي ليس مجرد جيران أسرع، هدف مختلف من حيث السرعة والمسار والاعتراض.
ويحتاج إلى قدرات دفاع جوي متخصصة. وهذا يعني أن المدافع قد يواجه في الهجوم نفسه مسيرات تقليدية يمكن محاولة إسقاطها بمسيرات رخيصة، مسيرات نفاثة أسرع تحتاج إلى استجابة أسرع، وصواريخ باليستية تحتاج إلى أنظمة اعتراض متخصصة. وهنا تكمن المشكلة، كل واحد من هذه الأسلحة يمكن اعتراضه نظريا، لكن عندما يتصل أنواع مختلفة منها في الوقت نفسه، هنا لا تعود المشكلة في قدرة الدفاع على إسقاط هدف واحد، بل في قدرته على التعامل مع عشرات أو مئات الأهداف المختلفة في فترة زمنية قصيرة. يعني تخيل أنك داخل مركز الدفاع الجوي، أمامك عشرات النقاط على الشاشة، مسيرة تقليدية من اتجاه، أهداف أخرى قد تكون خداعية، جيران نفاثة أسرع تدخل من اتجاه آخر، ثم يظهر إنذار يعني بصاروخ باليستي. الآن يجب تحديد أي وسيلة اعتراض ستستخدم ضد كل هدف، المسيرات الاعتراضية لأهداف الأبطأ، الدفاعات الأرضية لأهداف أخرى، والأنظمة الأكثر تخصصا للصواريخ الباليستية. وهنا يظهر الهدف المحتمل من الهجوم المركب، ليس بالضرورة صنع سلاح لا يمكن إسقاطه، بل جعل عملية الدفاع الأوكرانية أكثر تعقيدا وأعلى كلفة. وهذا يقودنا الجزء الاقتصادي من المعركة. في حرب المسيرات السؤال ليس فقط من أصاب الهدف، هناك سؤال آخر: كم كلف الهجوم وكم كلف إيقافه؟ وإذا أطلقت سلاحا منخفض الكلفة وأجبرت خصمك على استخدام صاروخ مرتفع الكلفة، فقد تكون حققت ضغطا اقتصاديا حتى إذا تم اعتراض السلاح. ولهذا كان ظهور المسيرات الاعتراضية الأوكرانية مهما، بدل مسيرة ضد صاروخ أصبحت مسيرة ضد مسيرة. لكن إذا أصبحت المسيرة الروسية أسرع، تحتاج أوكرانيا بدورها إلى معترضات أسرع ورادارات أفضل وربط أسرع بين الكشف والاعتراض. وهكذا يتحول السباق في هذه الحرب من سلاح ضد سلاح إلى إنتاج ضد إنتاج وكلفة ضد كلفة. وهناك عامل آخر يجب مراقبته: إنتاج الصواريخ الروسية. فبحسب أحد تصريحات الاستخبارات العسكرية الأوكرانية، تحقق الصناعة الروسية مستويات مرتفعة من إنتاج عدد من أنواع الصواريخ، مع حديث عن تجاوز بعض خطط الإنتاج الشهرية. وهذا مهم لأن زيادة توافر الصواريخ بالتزامن مع تطوير جيران النفاثة تسمح بتغيير تركيبة الهجوم. وربما هذه إحدى النقاط الهامة التي يجب معرفتها. فعندما تسمعون أن روسيا أطلقت 200 أو 300 مسيرة خلال هجوم، لا تنظروا فقط إلى الرقم، اسألوا ماذا يوجد داخل الموجة، كم جيران تقليدية، كم هدفا خداعيا، كم جيران نفاثة، وهل رافقتها صواريخ كروز أو صواريخ باليستية. لأن 300 هدف من النوع نفسه تمثل تحديا مختلفا عن موجة تضم عدة أنواع من الأسلحة، لكل منها طريقة اعتراض مختلفة. لكن هل يعني ذلك أن روسيا أصبحت تمتلك الأفضلية؟ ليس بالضرورة. أوكرانيا تتكيف هي الأخرى، هناك مسيرات اعتراضية أسرع وأنظمة أكثر أتمتة، ومحاولة تقليل الفترة بين اكتشاف الهدف وإطلاق المعترض. وهذا يجعلنا أمام سباق واضح: روسيا تحاول تقليل الوقت المتاح للدفاع، وأوكرانيا تحاول تقليل الوقت الذي تحتاجه للاعتراض. ولمعرفة من يتقدم في هذا السباق خلال الأشهر المقبلة، راقبوا مؤشرات معينة: عدد جيران النفاثة المستخدمة في الموجات الروسية، إذا بقيت محدودة سيكون تأثيرها محدودا نسبيا، أما إذا استخدمت بعشرات الأعداد بصورة منتظمة فالمعادلة تتغير. ثانيا، عدد الصواريخ الباليستية التي ترافق هذه الهجمات. وثالثا، نسبة نجاح المسيرات الاعتراضية الأوكرانية. في الخلاصة أحبائي، وقبل أن نصل إليها، نعود إلى السؤال الأول: هل جيران 4 وجيران 5 تغيران قواعد الحرب الجوية؟ ليس بمفردهما، الخطر الحقيقي هو التركيبة: مسيرات تقليدية لزيادة عدد الأهداف، أهداف خداعية، وطائرات مسيرة نفاثة، وصواريخ باليستية. في النهاية أحبائي، لكل طرف طريقته، ولكل هدف أساليبه، وكل طرف يسعى إلى زيادة الإنتاج وسرعة الاعتراض وسرعة الهجوم، وطبعا كلفة على كلا الطرفين. يبقى السؤال: أيهما سيكون أسرع في هذا السباق؟ تطوير روسيا للمسيرات النفاثة والهجمات المركبة، أم تطوير أوكرانيا لجيل جديد من المسيرات الاعتراضية؟
أتمنى من حضراتكم كتابة آرائكم في التعليقات ودعم الفيديو بشكل يمكن قول مشاركة الفيديو بشكل مستمر، أي فيديو أعرضه. ورجاء لمن يرغب بالدعم المادي للقناة، هناك زر أسفل الفيديو الانضمام إلى مجموعات القناة على اليوتيوب، وزر شكرا أو تانكس لدعم القناة ماديا. شكرا على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.